عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. الحين رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو PES. اليوم الفيديو PES. طبعا كلش اسف على السحبه، بس يلا ماكو شي لان امتحانات فد شويه. بس اخلص شباب منا، بعد ما اشوفكم منا لحد يوم 31 الى يوم 2، 1/2 اني راح انزل لكم اول فيديو بعد نص السنة. و اويلي باع التعليق. طبعا جاي العب ضد البرشا، يعني هاي صار ثاني مرة العب ضدهم، وذيك المرة فزت عليهم واحد، لا، ذيك المرة فزت، همين طلعوا لي شلون افوز عليهم. تخيلوا سحلتهم 4-1. شنو ما بس الريال يفوزون 4-1؟ عمي حتى النصر يفوز عليهم 4-1. لقمة وأحلى تسلل. يلا شباب نلعبها. وها بالمناسبة ما راويتكم التشكيلة، طبعا راح تنصدمون. حصلت شلون اقول لكم، يعني هسه تشوفوها. طبعا اربع تقييمات 100 بالتشكيلة عندي. هسه طوب وتشوفون التشكيلة بكامل قواها، تشوفون التشكيلة على أحلى شكل. طبعا ما صايرة روبرت ليفاندوسكي ضد روبرت ليفاندوسكي. طبعا هذا الشيء نادر كلش انه يصير، وشيء كلش نادر نادر، وكلش كلش نادر نادر. فشنو انا اريد اقطع الطوبة منه. شفت الذكاء؟ شفتوه؟ هوب الجي روح الروبرت. انا احتفل ضدهم بطريقتي، احتفل ضدهم، احتفل ضدهم، احتفل ضدهم، احتفل ضدهم، ضدهم، ضدهم. شوف زعلانين زعلانين، لاعبهم مسجل عليهم، زعلانين. يا الله، هاي احلى لقطة راح تدخل بالتاريخ. روبرت ليفاندوسكي يسجل على برشلونة ويحتفل، لقطة التاريخ، لقطة القرن، لقطة القرن، لقطة القرن. الله اكبر، الله اكبر. طبعا لا عبالكم يعني والله مداخل روما وشي، هاي فعالية مال 700 مليون تنزيلات مدري شنو داخله، كانت تطلع لي برشلونة هي بنفس الفعالية همين طلعت لي وفزت عليهم 4-1. ايوه، وها بالمناسبة مبروك الفوز العراق ضد اندونيسيا، وان شاء الله الجمعة نلزم اليابان نشقهم شق ان شاء الله. اذا ما احنا نشقينا، ها شنو هم متقدمين شلون؟ بس على الكرات المقطوعة. ايش بيهم هذولا؟ لا حرفيا اغبياء. شوفوا لي التشكيلة، شوف كيليان مبابي، نيمار، ميسي، عندي هنا المارادونا ينزل بمكان ليفا، ينزل جافي، جافي ضد جافي. الله احلى شي ممكن يصير. نزل ابراهيم بايش ونزل جلال حسن، okay، وننزل هذا ما ينزل. شو ننزل؟ ننزل هذا، لا هذا. شباب ليش ما اقدر اغير باللواعيب؟ ما ادري. يلا مهم هي هاي تشكيلتي. طبعا تشكيلتي الاساسية اللي لعبت بيها قبل شوية راويتكم اياها قبل لا اغيرها، هي هاي تشكيلتي الاساسية. طبعا شباب اليوم اهلي صايمين وراح يفطرون، اليوم يوم خميس، يعني باكر احنا مشقوقين لو شاقين، يعني المهم باكر ماكو قراية. من 2:30 لل3 ماكو قراية. وطفت الكهرباء شباب. يلا الحمد لله عندنا UPS. اوه شباب ترى والله ما يصير، يعني توني داري اعطيها باص الاستاذ مارادونا. طبعا انا اصيح للمرة. والله شباب صيح للمرة. ابراهيم بايش. لا والله هذا ال epic التايلندي حلو شباب، حلو والله. عبالي ابراهيم بايش حلو والله، لو ابراهيم بايش. شوف ابراهيم بويش يتقدم نحو الكرة، تنقطع الكرة. يتقدم روديجر، جافي يعطيها باص لمارادونا، مارادونا لابراهيم بايش، ابراهيم بايش لمارادونا، ومارادونا ليونيل ميسي، بس ليونيل ميسي فاهي وما ياخذها طبعا. أوب. يعني شنو هسه شباب احنا يعني ابراهيم بايش، الو، متقدمين علينا هم بالاستحواذ، تعال اسلقهم باصات، دوخهم. اقعد اقعد لك، ايوه. شوف شوف، اريد باصات، اريد تصير الباصات حلوة، اريد ادوخهم بالباصات، وشنو يجي واحد يسددها ويقولها. لا يلا كيليان مبابي السرعة. باع شباب، هاي خطة كلش حلوة، يعني انك تدوخ الخصم بالباصات، هيك دوخة بالباصات دوخة. فشنو هيك صارت تسلل، تسلل شنو ركنية انه هيك دوخة بالباصات دوخة. شنو مو ركنية شباب؟ حكم مرتشي طبعا. هاي نزل منو شباب؟ ايش عجب تير شتيجن ما هو؟ شو الحارس مالتهم مو تير شتيجن؟ ما انتبهتوا توكم؟ لا اريد ابراهيم بايش يقول، هذا اللي باكر راح يقول له 16 جول، اريده هسه يقول. يلا القموا القموا احلى ركنيه، يلا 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 ركنيه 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 اصليه. منو راح يشوتها؟ بريالجيني عادي ما اعرفه. بالجيني ابراهيم بايش، لا والله كان صارت راسيه يبو. روبرت ليفاندوسكي توني كنت العب بيه وسجلت واحتفلت وما شاء الله تبارك الرحمن. يلا مارادونا شد حيلك يا مارادونا. طبعا مطورة 4 تطويرات، هاي مال سيلتيك مدري شنو هي. المهم هاي الاحذية طورتها 4 مرات بالاحذية. لو لو ليش عبرتها؟ ليش عبرها الطوبة شباب؟ والله غبي هذا اللاعب، غبي عبر الطوبة، والله لو ماخذها ومسددها. شوف كله من وراك. يا الله شباب خسرنا. اوف ربي. يلا باكر لو مسحولين لو ساحلين. خسرنا بالاستحواذ. تقييم اللاعبين طبعا ليفاندوفسكي اقوى، سجل هدفين. okay. بقدر اجدد عقد 10 ايام. حلو والله. طبعا مخلصين الفعاليتين هم وراحن اليوم خميس نزلن غيرهن. تعال خلنا نسحب الفلوس. شباب ترى روبرت ليفاندوفسكي خالي، غالي قصدي. شباب شلون يعني ب300,000؟ والله يعني ايش راح يعطيني؟ 2 من 10,000 كلش حلو. شو اطور فيها منو؟ طور منو؟ هذا؟ بقت له تطوير اخير. ماكس واخيرا شلع قلبي هسه. يلا ويعني شباب عندي ساكتيك وحده لزقة مهارة الرأس هو LB ما شاء الله. المهم تعال سوي له هيك، سوي له تنفيذ وعد تعيينه. لا 88 بالتشكيلة، 93 مو 92، كل شيء ما اختلف. المهم شباب شو نسوي؟ اختيار التلقائي وفقا للاحصائيات. بوم شوفوا التشكيلة، شوف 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 شوف، مارادونا 100، ميسي 100، مبابي 100، هذا 100، هذا 99، هذا ال max مالته يعني. واذا اسوي له تدريب على مهارات، ما ادري. شوفوا المهارات، شوفوا هنا، شو هنا هنا هنا. لا، مو هاي. تعالوا شوفوا التدريب: تسديد الكرة في الهواء، مهارة الرأس والقيادة والمعيق. الله أكبر! وهنا أنا عندي همي، أنا ايش عنده؟ والله كري المراقبة لصيقة وتشتيت بهلوان. شباب، لهنا خلصت حلقتنا اليوم. اتمنى عجبتكم. لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل فيديو جديد. وبس، مع السلامة، bye bye.